صبرك يا خيب عيد ويلا قام السالف ذعب رد عليها زين العابدين رد على عمته زينب يلا الفاقد اخو الفاقد صديق الفاقد لجار هواي ينطينا هواي قالها قعدات الاخوان خلت بعد قعدات الاخوان ترى ونفرش الديوان خويا ويل من بعد نفرش الديوان انا ولا الفاقد الاخوان لا الفاقد الاخوان يحلى البكي لا الفاقد الاخوان يا ابن امي والاحزان والما نسالف ضيم قلبنا والاحزان ايش صار عند زينب وزين العابدين صار عند زين العابدين يستذكر خوانه قالهم على الباب صحبانكم كلهم على الباب يا ابن امي على الباب ترى صحبانكم كلهم على الباب خويا معاتب احباب يا الاخو يا خي معاتب احباب خويا سدوا الباب سدوا الباب اظن شالا وهنا وسدوا الباب ودعت الله يا خويا سدوا الباب سدوا الباب اظن شالا وهنا وسدوا الباب اخذته زينب على جانب بني قال بلى